ياو بس4 شفتوه نديرو ليه هكا سليم. فاك بلاي ستيشن 4 نيتي شحال نولي بحال هكا بلاي 4. واو وو انشارتد. واو انشارتد 500 النسخة ديال 500 جيجا. المهم دابا نديرو ليها نحطو هادي هنايا. كما كتشوفوا هي الكرتونة. خليه ملي كيشحال هنا فاك كما كتشوفوا ها هي المانيطة. مانيطة واعرة سومة كلشي فيها واعر. طوها ديروا لي ديك اللعب ديالها. جبدوا البلاي ستيشن خليته الاخر سليم. شنو كاين هذا ديال المانيط. وي كما نكملو هذا الكابلي وهذا الاتش دي مي ويبقى لينا الكتابات ديالهم. المهم هذا نديرو بهادشي هنايا ويبقاو لينا جي تي ا قوت باقي جديد. ليزيات واو على ليزيات كدايرين. المهم نحلو بلاي. بسم الله توكلنا لك يا ربي. بسم الله. اوه فاك ووو ذا فاك. واو كي داير. فاك. المهم يلا نتلاقاو في بلاي ستيشن 5 المره الجايه.